اهلا بيكم معانا في معلوماتنا السريعه النهارده. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد. هنا بنتكلم سريعا في علاج الدبريشن باستخدام السلكتيف سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز، الادويه المشهوره جدا في علاج الدبريشن. يقول لك في الهاي دوز بتاعتها او في الاوفر دوز او in combination with other antidepressant classes ممكن السلكتيف سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز ممكن تعمل حاجه اسمها سيروتونين سيندروم في غايه القلق، يعني حاجه مقلقه بصحيح. فالكومباينيشن ده انا حاطط كذا دواء هنا عشان افكركم بايه هي كاوفر دوز لوحدها او in combination with other anti depressant classes. الاثنين الكومباينيشن مع بعض او في هاير دوز من العلاج العادي، مش حتى اوفر دوز، ممكن تدخل عيان في سيروتونين سيندروم. السيروتونين سيندروم دي بيبقى معاه اوتونوميك هايبر اكتيفيتي رهيبه جدا، altered mental status ونيورو ماسكولار اكسايتيشن عامه. فهي سندروم عنيفه جدا كده بيسموها سيروتونين سندروم. بتلاقي اوتونوميك انستابيليتي وهايبر اكتيفيتي والترد منتال ستاتس ونيورو ماسكولار اكسايتيشن جامده جدا. ويوجوالي بتريسبوند للتريتمنت ويزدرول، لان انا اوقف الدواء وندي سبورتيف ثيرابي. فيوم ما انا ادي عيان عنده ديبريشن اديله سيلكتيف سيروتونين ري ابتيك انهبيتورز، لو اخد بالي لو انا مديله هاي دوز او هو اخد جرعه زايده لسبب انها اوفر دوز، او مديله كومباينيشن مع اذر انتي ديبريسنت دراجز ودخل في اوتونوميك هايبر اكتيفيتي الالترد منتال ستاتس غريبه جدا ونيورو ماسكولار اكسايتيشن جامده، ابدا على طول اعرف ان دي العيان بتاعي ده دخل في السيروتونين سيندروم. وفي الحاله دي اعمل ويزدرو للدواء واوقفه على التليفون. ممكن يعني لو اتوصفت لي الحاله اقول الدواء اللي واخده ده يقف استخدامه وانقلوه عشان نعمله سبورتيف ثيرابي لعلاجه. ولكن ما ننساش على قد ما هي ادويه ليها ميزات كتيره قوي، ولكن في حاله الاوفر دوز او هاي دوز باستخدامها او ان كومباينيشن وذ اذر انتي ديبريسنتس ممكن تدخل عيانين في السيروتونين سندروم اللي قلنا علاجها ان احنا نوقف withdrawal of the drug immediately مع supportive therapy. والى اللقاء مع موضوع اخر باكر او بكره باذن الله.